أغرب قضية قتل ممكن تسمعها في حياتك. في عام 2019 كان في بنت اسمها أمبر. في يوم من الأيام خلصت دوام ورجعت على البيت وكانت جدا تعبانة، وبعد ما وصلت على البيت اكتشفت انه في رجل داخل بيتها، وهون أمبر من دون ما تاخذ اي قرار اخذت السلاح واطلقت النار على الرجل. وبعد ما خلصت على الشاب اكتشفت انه هذا البيت مو بيتها، وبدل ما تطلع طابق الثالث انعطت وطلعت على الطابق الرابع، وبعدين اضطرت تدق على الشرطة. الشاب اللي قتلته كان اسمر البشرة وكان بارك يشتغل على اللابتوب. المشكلة مو هون، المشكلة انه القضية انتشرت بشكل كبير، فجرت وسائل الاعلام في 2019، والشعب ما قال انه امبر قتلت الشاب لانه خربطت بالغرفة، وقالوا شان بشرته السمراء. وامبر بركت تبكي وتشكي للناس انها مظلومة، انه الشخص اللي قتلته فقط كان بالغلط وليس عنصرية. والشيء اللي بيقهر انه.